هاي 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 هاي, هاي. شنو مخبعه تما عاوتاني؟ باش تعرفك عزيز وغالي غالي غالي عليا، اليوم خويت جيوبي باش نشري لك هاد الحاجة اللي كتعجبك اليوم. وشنو هي هاد الحاجة؟ ودابا تعرفها. حق قبل ما تشوفها راني تقاتلت اليوم، كان الصف طويل وشحال انا كنتقاتل باش نشريها لك اليوم. هاي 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 شوقتيني والله الا بغيت نعرف شنو هي هاد الحاجة. حب الملوك. حب الملوك والله الا كيعجبني حب الملوك. وفين لقيتيه؟ لقيته في السوق ديال العرب. هاي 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 كان الصف طويل عليه. كان الصف طويل وشحال انا كنتقاتل باش نوصل باش نشريه لك. مزيان. لا ايوا وبشحال شريتيه؟ بشحال؟ وانا قلت لك خويا جيابي عليك. شحال الثمن ديالو؟ يلا غير قول. 190 درهم للكيلو. 190 درهم للكيلو؟ وياه. واخا تكوني شريتيه من موسم حب الملوك ما يكونش بهذا الثمن. موسم حب الملوك شنو هادشي؟ ما عرفتيش موسم حب الملوك شنو هو؟ لا. ديك الموسم اللي كيديروا فيه الفيشطه وكيديروا فيه المسابقات ملكه الجمال وكيكون في واحد المدينة مغربية صغيرة. ما عرفتوش الصراحة. ايوا ملي ما عرفتيش موسم حب الملوك فين كيكون راك ما عرفتي والو.